السلام عليكم les fans ديال يوميات زليخة، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي. نتمنى لكم هاد شهر شعبان يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة الأعمار وباش ما تمنيتو يا ربي. وان شاء الله شهر رمضان اكيد يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. غادي نشارك معكم واحد الخبز ديال الزرع، كيجي زوين وكيجي لذيذ، اغلبية زوين غير الفطور ولا يعني ال goûter. انا تنحتاجو غير ال goûter ولا الفطور، كيجي زوين وكيجي لذيذ، خصوصا اللي عندهم الوليدات. ال goûter كيجي غزال وفيه منافع زوينين. ها نتوما معايا، كنت شوية عيانه الشكوى الله، مع هاد الجو كيتغير، مرة يكون الشمس مرة تكون البرد، هذاك الشيء علاش ما بغيتش نخلي يعني الصوت فيه صداع. هنايا عجنت الخبز، خديت جوج ديال الزلايف ديال ال complet، جوج ديال ال force، معلقه ديال الخميرات الفورية ديال الخبز. صافي عجنتهم وخليتهم يرتاحوا بهاد الطريقة هذه، وغادي نقطع غادي نصاوب منهم هذا الخبيزات، وما تبقى نصاوبو بيتزا، يعني كيجي لذيذ. المهم هنايا غطيتو يرتاح. هنايا غندوزو ارتاح، قطعتهم، مازال ما عندي كيفاش غندير، فين غنحط التليفون باش نصور لكم، تهرسات ليا. المهم هنايا ضربته هنايا في اللاطه نيت، يعني كيجي زوين خصوصا الفطور، كيجي مع الزبدة سخون، مع هو سخون والزبده كيجي خطير. جربوه وردوا عليا. هنا درت فيه حبه سوداء، حبه ديال القرعة، حبه ديال نوار الشمس. ندوزو دابا للمعقول، نغسلو هاد المعينات هادو وحنا راجعين عندكم. صافي كملت هاد الغسيل المواعن وصورت لكم غير النهاية. صافي خليت الخمر تخمر وجيت نخبز الخبز. كي جا تبارك الله كيجي مقرمش وزوين وفتي من الداخل. هنايا خديت واحد الكاطو، مع كانت عندنا واحد الضيفه. صباح الخير عليكم، نتمنى من الله تكونوا على خير وصبحتوا مزيان، اموركم طيبة. هنايا غادي نشارك معكم مشتريات ديال تايم. هنايا اول حاجة فتحنا الكرتونه الاولى، غادي نوريكم كل حاجة. هادو المقالي، جوج مقالي زوينين، عندهم التخفيضات. وهنايا مونينكس. المهم تنوريكم غير من هنايا واحد سميتها اللي كتكون في ديال الضو. وصافي انا جبت لكم هاد المقالي باش تشوفوهم. انا عيني غير في هاد الميكان ديال طق طق طق، بدا نطرطق فيها، ما عرفتش كتعجبني ديك ديال الميكان، شكون هادي اللي كتعجبها هي. المهم هادي انا وريت لكم هادو. هنايا الغلاي فيهم هادو، فيهم تخفيضات بزاف. وحتى هذا جوج غلايات. ايوا هاد لي بريكات، brique ميشيل. غنديكم على هاد الببغاء كيسلم عليكم، ما بغاش يرسم. هنا هادي ديال العصاره ديال الليمون. كاكاو، كاكاو المر. هنا هذا السروال ديال الثلج، يعني. تقدروا تمشيو به لإفران. يعني نقدر نمشي به انا لإفران، ماشي نتوما، عفوا. انا لقيت هاد الطيارة هذه صبيبات، يعني كنوريكم بديت كنلعب انا معاكم. هنا هاد المدلك زوين، تقدروا ديروا به الزوقه د les gâteaux حتى هو تيجي زوين. هنايا هاد اللعيبة ما عرفت ديالاش، المهم ما علينا. هادي حكاكه، هذا manteau كتوريكم اختي، يعني manteau ديال كنهضر عليه قلت ليه سخون. وهنايا غنديكم تشوفوا هادوك اللي بقاو المشتريات الاخرين. هذا كرتون تاني، صافي دابا حليتو غير هذاك الصاق وداك الشيء تفاك معاه وانا معاكم. هنا هذه المنطقة ديال la Chine زوينة، دايرين فيها promotion، فيها deux faces. هاد ال matelas هادي مانطا من Temu لا تقدر تصدق. وهادي هنا حتى هادي الكشمير، واو كلشي داير. المهم الا كنت في الصالون ولا شي حاجة على رجلينا. سيرنا نوريكم مازال. نشوف هنا السربيطات، وهنا جوج من هاد بشوي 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 فيها الخمرة، بشوي بشوي حتى هما زوينين. هادي شميعه فيها واحد الريحة زوينة. وهذه واحد البانطوفه حتى هي غزاله كتخلي الرجيلات سخان. صافي هادو غير les فيتامينات مسيكه. جبت لكم الطوموبيله. صافي وهنايا غادي نختم هذا الفيديو ونقول لكم شكرا على.